واهتز كل كيانه. كان ما دامكم تعرفونه ابنكم يهز يا جدي، علما مزوجينه. بنتي سعاد، انت لازم تتحمليه الى ان يعدي هذه الازمه. جدي، ابنكم لا يطاغ ولا يحتمل. ابنكم كات صور هاي زمو نانه ويبكي وينحب. واني ما قلت لك عادة مو مثل بقية الشباب، عادة اذا احب اخلص. خوش، وانا هم ما تريد ان اخلص، ردوني لاهلي. لا بابا لا، لا تحكين هالشكل جدو، ترى ازعل، واني زعلي قوي، صاعد عندي الضغط والسكر ويصير بي قلب. ارجوك، اني ليش اختاريتك؟ لان انت قويه. شنو جدي؟ اطقك كله؟ انا شنو قدامك؟ بطلة ملاكمة؟ شوف جدي، ابنكم كلش كلش هيك شيكت الروح كتل فيك بس انستغرام ذني. خلاص. لا لا، ارجوك، ترى ازعل عليك، تحكين هذا الحكي عيب، هذا زوجك. زوجي هذا كاب صور زمو نانه، وانا شنو اسكت اشوفه ينحب ويثغب ويبكي وانا اسكت؟ ها؟ بنتي سعاد، الزمن كفيل بأن ينسيه هذه الشغلة. شو انا يا اهلي يكفلني؟ شنونا بالحصة يا زمن المبربد، يا غزمة المصخمة والحظ الردي. منين نجيب هالشغلات هاي؟ مبربد وما مبربد، والله قتلتني. اقوم اروح، اقوم، شنو هاي؟ شلبت. عصا جدي ما قومك على هالدقة.